DZ. DZ لير مراد لاسوان عبد الرحمن بولحية. رانا في المرسى le 24 12 2022 2021 ما شاء الله. denté شباب، denté ما شاء الله. وشنو هي هذه عبد الرحمن؟ لك السيد بها؟ هذه توام، هذه nouveau، هذه جديدة. ايوا هذه ال nouveau توام، هذه ال nouveau. بالعقل بالعقل بالعقل، هذه ال nouveau خضراء في غرضك في غرضك في غرضك في غرضك في غرضك. voilà تو ما درنا شيء، قال قلت لك نجيبو. معليش يا حي، ما تروحش مع les professionnels. خاوتي توام دير وري شوفها ناحية يدك. ها هي شوفوا، ها هذه جديدة مراد لاسوان ما شاء الله، toujours DZ leurre. بارك الله فيك خويا مراد، راك شوف واش نقول لك، ربي يبارك، راك قهرت الحوت ما شاء الله. ربي يسترك خويا مراد، ربي يحفظك. ابعث لي وحده كيما ذي نسالك، وحده كيما ذي توامه. صح اخويا، الله يحفظك. الله يبارك عبدو، ما شاء الله خويا، pagre من نوع الرفيع خويا. بارك فيك صاحبي. les jumeaux، soupe les jumeaux هذه، الله يبارك تاع خونا عبدو. الله يبارك عبدو ما شاء الله. مراد الله يبارك، اليوم دارت نتيجة الله يبارك ما شاء الله. يعطيك الصحة خونا مراد، بارك الله فيك. شوف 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 عرضها، شوف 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 شمتها. الله يبارك، مصيطة خو، مصيطة. شوف الله يبارك، شوف يلا في لاطرابي، شوف الله يبارك، شوف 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 لي يصغر شوية. الله يبارك. هيا ورينا، بسم الله ديرو. ديرو التوام اخوك مراد. التوأم الله يبارك ما شاء الله، بالتوأم. التوأم DZ leurre ما شاء الله، ربي يبارك. DZ leurre مراد لاسوان. تصورش الشمس. لا double souple un mérou ما شاء الله. Double souple ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. Double souple DZ leurre ما شاء الله. ال touche الاولى يا ربي، فاديشة ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله. يا ربي بسم الله بسم الله. باديشة matériel جديد، شوفوا خاوتي، شوفوا باديشة ما شاء الله، matériel جديد. والله يا خاوتي غير سقسيكم، عطوني الراي تاعكم وفقوني الراي ان شاء الله. كاين زوج حاجات سمحت انايا يقولوا وزير السعادة شكون هو، باينة بالماضي في ال terrain، وحاجه واحدة اخرى الله اعلم ما شت فاني. كاين وزير السعادة تاع البحر خونا مراد، ربي يبارك خويا وربي يجازيك، الله يبارك خويا. هاي DZ leurre موديل جديد، الله اعلم première. الفيديو الاول تاعها ما شاء الله. هاي ليك، ها هي خاوتي، ربي يبارك، موديل ما شاء الله. والله يا خاوتي مونديتها منا هبطت ضربت، ربي يبارك ما شاء الله ما شاء الله. هاي ليك خاوتي، بسم الله، deuxième touche. دانتي شباب، الله يبارك، بسم الله، دانتي ما شاء الله يا خاوتي. والله غير واش نقولكم، الله يبارك خويا، الله يبارك. شوف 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 matériel يهدر خاوتي، اقسم بالله غير الله يبارك، ربي يبارك خويا يا خاوتي ما شاء الله. شوف شوف شوف، سامحوني الله غالبا كوبي فيديو هذا خاطر راني في بلاصة شابه. السلام عليكم، مراد دي زاد لير. شوفوا خاوتي سلعه جديدة، شوف ربي يبارك. السلام عليكم. شوف خويا، شوف ضربني دوكا تيك واحد خشين داها والله غير داها في فم. شو الله تريس الخيط ازلق، الخيط في الربط ازلق، داها في فمو. الله غالب، quatrième touche يا ربي. غادي شا ما شاء الله ما شاء الله، ربي يبارك. باديشة يا ربي ما شاء الله، ربي يبارك. السلعة جديد. يبارك ما شاء الله، هني قطعت، ربي يبارك، الله يعطيكم الصحة. يا ودي قلت لك يا جبت رايه. رايه بالتوين اللي زاد لور جديد. هاوليك يا ربي. اوف ما تحبش يا ربي. ها هاوليك توين. هاوليك une raie twin DZ leurre 200 غرام، profondeur 51 متر.